السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم فيديو جديد ويوم جديد. خلونا نكسب الصلاة على محمد وآل محمد. طبعا غوالي حبايب القلب، طبعا هاي الحمام كانت من الشارع. طبعا حكيت انا مع اهلي بالبيت انه يطلعوا لنا هاي الحمام شي ساعة زمان، لانه انا عامل حسابي فل من الشغل اليوم بكير يا اخوان، لانه صار لي فترة منيحة قاطعكم من الفيديوهات وما عم ننزل وما عم نعمل اي شيء. طبعا بتمنى انه ما تنسانا من ال like والاشتراك فضلا وليس امرا. طبعا في شوية تغييرات عملناها على السطح، يمكن اللي شاف الفيديو على قناتنا الثانية، واللي ما عنده القناة الثانية اسمها كشيش سوري في لبنان. طبعا عملنا شوية تغييرات على السطح، راح نفرجيكم اياها هون كمان بطريقنا. تعال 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 كول يا كول يا حبيبي كول، ما بدنا نتقاتل يا كول. طبعا عملنا شوية تغييرات على السطح راح تشوفوها ان شاء الله، ان شاء الله تنال اعجابكم حبايب القلب. طبعا راح نحبس هاي الحمام. طبعا قبل ما نحبسها خلينا نفرجيكم التعديلات. طبعا يا اخوان وسعنا المحط، شايفين؟ انا حكيت لكم بالمرة الماضية انه راح وسع المحط، وجبت شبك كمان ركبته يا اخوان، ما بعرف اذا واضح او لا. طبعا الشبك جبته 10 متر ب standard، بيجي 10 متر بمترين يا اخوان، يعني العب على جناب وعب على هاي الميل، يعني هون ما شاء الله. يعني جربت العب اموره تمام وشي فاخر على الاخر. المهم بتمنى انه اذا عجبك المحط تعطينا رايك فيه. طبعا لسه يا اخوان بده يندهن كله سوا، وطبعا في هاي شلتها من عند الزق، طبعا راح افرطها كلها سوا. طبعا حكيت يمكن بالفيديو الماضي انه راح افرطها كلها سوا ان شاء الله. في الي كم شغله بدي اعملهم فيها. يلا خلونا نحبس هاي الحمام وبنفتح الحمام القويه يا اخوان. طبعا هيك يا اخوان بنكون حبسنا على هاي الحمام، وراح نفتح الحمام القويه وبنرجع لكم ان شاء الله. طبعا برجع بحب اذكركم بس بال like يا اخوان كرمال يرتفع الفيديو. والله صار لي غايب عنكم، كانت عندنا شوية مشاكل وشوية ضغوطات بالشغل، وكانت عندنا حالة وفاة، الله يرحمه ويجعل مأواه الجنة يا رب. طبعا ابن عم ابوي. المهم يا اخوان ما بدنا نحكي بكل التفاصيل، بتمنى مشاهدة ممتعة، وبتمنى انه ما ترجع تنسانا من ال like يا اخوان. فقد حالك اللي ما حاط لنا like فضلا وليس امرا، فضلا وليس امرا انه يحط لنا like يا اخي، كرمال القرنفل هذا يحط لنا like، يعصب عليكم بعدين. حبايب القلب، يلا خليكم مع الفيديو. طبعا وهيك نحن بنكون عاربين الحمام وجاهزين لنفتح لها بعد ما ضبينا هذوليك الحمامات يا اخوان. طبعا ضبيناهم هنيك وعربنا الحمامات، عربنا يمكن 7 من هون، البواقي الريشتين وكذا وهيك ضبينا. نظلوا هذول يا اخوان 15 طير، عم نتسلى فيهم ونظل ضاغطين فيهم، ما لنا مستعجلين يا اخوان. يلا خلوكم معنا لبين ما نطلعها. يو. انا برجلك. ضل في شي جوا؟ ما في شي. عم ينادوا لي، خلونا نسكر الفيديو بنرجع لكم يا اخوان. طبعا يا اخوان هاي هي رايحة، شايفينها؟ هاي هي رايحة، ولكن في ازعاج كثير حد مني، راح اضطر اسكر الفيديو يا اخوان. تمام؟ طبعا رايحة هي هذيك فوق بيت الدرج بالضبط. خلوكم معانا لبين ما تكون رجعت. تفرجوا يا اخوان كيف جاي زحف مع الاساطيح، طلع شكله ما حدا فالت، ما بعرف شو الوضع، شو صاير مع الحمام ما بعرف. طلع شايفين وينه؟ طبعا انا جاي من الشغل شوي كمان متأخر، ما بعرف الحمام بالعالي ما عم تلاقي حمام، شو الوضع صراحة ماني عارف. ولكن يا اخوان بدنا همتكم طبعا ودعمكم. لانه نكبر فيكم يا غوالي. طبعا راحت الحمام، اختفت تحت الاساطيح اقسم بالله، بس ما بتطول بهذا الاتجاه، لازم ما بتطول كثير. هذيك شايفين وين؟ ورا الشجرات لازم تكون جاي. خليني اشوفكم اياها بس كيف بتروح يا اخوان. صدقوا امنوا بالله تجيكم زحف، هسه بتشوفوا، تفرجوا. هاي هي قربت اجت، شايفينها؟ طبعا انا مزوم، ها. شايفينها؟ بس بس. خلوكم معنا يا اخوان. والله يا اخوان شكله ما في حمام. طبعا هاي جاي من هذا الاتجاه، وين راحت؟ مع الاساطيح، انتظروها لتجي. طبعا على فكرة كمان في سكن الجيران عنا جداد، يعني كمان عرقلون للتصوير من السما للارض يا اخوان. بس وين صارت الحمام ولو؟ والله ماني عارف وين صارت، بس راح تجي. شفتها كانت جاية بهذا الاتجاه، بس وين صارت؟ هاي هي، هاي هي، هاي يا اخوان. طلعوا من تحت السطح. شوف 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 شوف. شفتوها؟ يلا خلوكم معانا على اخر المطيار، بنرجع لكم، لانه اذا ظلت هيك لحالها ما راح يكون في مطيار زي الخلق. بنكمل الحلقة هون على السطح يا اخوان، تمام؟ نشوف الوضع كيف. طبعا غوالي هذول الحمامات اللي عربناهن من القوية، طبعا كلها بواقي الريشتين يا اخوان. طبعا هذا المكتف الاحمر بواقي الريشتين، هذا الاسود كمان بواقي الريشتين، هذا بواقي الريشتين، طبعا كل بواقي ريشة ريشتين يا اخوان. كرمال هيك عربتهم. طبعا هذول 3 6 7 يا اخوان، هذول اخر نهار بيطلعوا مع القوية، بيعملون كم برمي وبننزلهم ان شاء الله. طبعا في الحمام هاي بصور لكم اياها، هاي كمان من يومين او 3 اشتغلنا فيها تلين يا اخوان، سلتنا من الشغل هريبة ومبلشين شغل فيها. كان عنا ابو مرام وقتها، اشتغلنا فيها شوي وانا كملت عليها يا اخوان. طبعا يا اخوان الحمامة راحت ورجعت كثير وما خلطت اليوم. طبعا طلعت كمان من الالوان كم من مخلف عندي، في هذا الاسود، في الاسود الثاني يا اخوان. في طبعا هاي الزعرة عندي كانت بالزق، طبعا هاي طيرة يا اخوان، تمام، ما بعرف اذا واضحة او لا. وهاي الثانية اختها كمان زعرة عندي، كمان طيرة. شو كمان طلعت؟ في الطير كمان الازرق يا اخوان، هذول كانوا نسل طلعنا عم كنا عم نلينهم، الحمد لله تلينوا جاهزين هذول. خلينا ندعكم قلنا مع هالحمام شوي، خلوكم معانا لبين ما نطلعهم بس. لسه في الطيرة بس. طبعا غوالي هيك بنكون فززنا الكل، والحمام كلها طايرة بالصلاة على النبي أمور عواف. طبعا يا إخوان اليوم بكير الجو، شايفين اليوم بكير. طبعا في هذا لسه ما ركب، ركابه لك شو عم تعمل؟ وهاي الحمام بالصلاة على النبي كلها طايرة يا إخوان. طبعا شفت في جيراننا هون فالتين حمامهم تحت على الواطي عم تشتغل، شايفين كيف تروح عليهم؟ يلا هي صارت وصارت، بلكي بنخلطن فيها. بنشوف الطيور شو وضعها، شايفينها؟ طبعا حمامهم واطي كثير يا اخوان. يلا خلوكم معانا على البرمات المغارب، ما بدي اطول الفيديو كثير يا اخوان، بنرجع لكم ان شاء الله. طبعا بلشت تبرم الحمام، ويلي الشرطان. بلشت تبرم الحمام يا اخوان. طبعا مو انه بتبرم، بس وطت شوي، وطت شوي، قلنا خلينا نصورها ونجهز حالنا للبرمات. والله هاي ما بترد ولا بتسمع. طبعا بلش يقرا الجامع هون يا اخوان، راح يأذن المغرب ان شاء الله. شايفين الحمام وين؟ بعدها شغالة صح. انزلي وليك. يلا خلوكم شوي. طبعا يا اخوان شوفوا بعدنا شغالين فيها والامور عوافي. طبعا الجامع بعده يقرا، والله صار له شي 10 دقايق. ليكم نص الشرفان. طبعا الحمام توطة برمتها توطة توطة يا اخوان، من كثر السرعة بترجع بتعلى لانه بتتعب. شايفين؟ انزلوا لك. الطيور اللي طلعناهم جداد اللي كنا عم نلينهم يا اخوان، والله العظيم ايش بدي اقول لكم، بس كرمال الله. ليكو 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 كرمال الله. الحمد لله رب العالمين. يلا خلوكم معنا يا اخوان، خلوكم معنا شوي. طبعا يا اخوان اذن المغرب راح يخلص تقريبا، وبعدنا داعكين للحمام يا اخوان. يا ويلي اخوان، والله العظيم تخلص من الشرطان تبلش بالشجر. طبعا بعدها نشيطة الحمام يا اخوان، بعدها نشيطة لانه اليوم ما كانت خالطة، يعني اليوم ما خلطت مع حدا ابدا. خلوكم معنا شوي لشوف ليش ال focus هي هيك، هي هيك مشي الحال. شايفين؟ بعدها عم تبرم وحلاوة. يلا تعي. ده هاي ما انا حاطه وليك. يلا بدك تخبطي بالشرطان. لا ما خبطت. تفرج يا اخوان، عن الواطي تلبس المحط لبس. شو رايكم؟ توسعة المحط حلوة ها؟ سكر الباب، خلونا ناخذ لقطة للشاشة. ثواني خلوكم معانا بس، ان شاء الله بتزبط معنا يا اخوان. يلا حبايب القلب، بتمنى من الجميع ما تنسونا من اللايك والاشتراك فضلا وليس امرا. حبايب القلب، الله يسعدكم غوالي.